ولا تنسوا الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. الجزء ده من الحكاية منغل نفسه كل الاعشاب اللي احنا جمعناها دي مقويات ممتازه، لكن مش هيشفوا مرض امها. طالما اتقابلنا يبقى الاحسن اروح معاها واشوف حاله امها. وفعلا بعد شويه وقت بتاخدوا زول بيتها، وعند باب البيت منغل بيقول لنفسه هي وامها عايشين في البيت القديم ده. بتفتح زو باب البيت وبتقول لها ماما انا رجعت، عامله ايه يا حبيبتي، اتحسنت شويه؟ الام بتكح وبتقول لها الحمد لله بخير. فزو بتقول لها ماما ده اخويا منغ، شخص محترم ولطيف جدا، وكمان ساعدني كتير واحنا بنجيب الاعشاب، كمان جاب لي نار غانوديرما وقال لي انها ممكن تعالج التعب اللي عندك. الام بتقول لها تعب فعلا، انا بقالي 10 سنين يا ابني بعاني من التعب ده، ما اظنش ان في حاجه تقدر تعالج التعب ده، حتى الدكتور تشين قال لي اني محتاج اروح المستشفى. فجاه الباب بيخبط، فزو بتقول له ايوه جايه. بتفتح زو الباب وبيدخل السيد تشين وبيقول لزو لقيت الاعشاب. فزو بتقول له ايوه جمعت كل الاعشاب اللي هتحتاجها في الوصفه، مش بس كده ده انا لقيت كمان عشبه طبيه غاليه جدا نار غانوديرما. تشين بيصدم وبيقول لها ايه قلت ايه نار غانوديرما؟ وبياخدها تشين من ايديها وبيفضل يفحصها وبيقول لها دي فعلا نار غانوديرما الاسطوريه. منغي بيقول بصوت واطي عجوز كداب. فزو بتقول له يا استاذ تشين العشبه دي هتعالج والدتي. فتشين بيقول لها تعالجها؟ مين اللي قال ان مرض امك ممكن تخف منه؟ انت ما تعرفيش ان النار غانوديرما ليها اثار جانبيه، لو امك كلت من نار غانوديرما حياتها هتكون في خطر. فزو بتقول له لا ازاي مستحيل، الكيميائيين قالوا ان العشبه دي تقدر تعالج مرض امي. تشين بيقول لها بغضب اسكتي انت هتستجوبيني، لو اتجرأتي وكلمتيني بالطريقه دي تاني مش هعالج امك، هتقعدي جنبها وتستني موتها. فزو بتقول له بحزن بس. فالام بتكح وبتقول له يا سيد تشين معلش ما هي لسه صغيره وما تقصدش تكدبك، اهدى بس. فتشين بيقول انا هاخد نار غانوديرما دي بعيد من عن هنا عشان ما نحطش حياه امك في خطر، وكمان ما تنسيش فلوس علاجها اللي عليكم. فزو بتقول له يا سيد تشين قريب ان شاء الله هيوافقوا على كارد الطالب بتاعي وهدي لك فلوسك، بس ممكن تديني فرصه كام يوم. فتشين بيقول لها كارد الطالب انت بتهزري، انا كل العملاء بتوعي من العائلات الغنيه بيركبوا عربيات اخر موديل وبيدفعوا لي ملايين الدولارات، وانت تقولي لي كارد الطالب، انت فاكره ان ده هيكفي؟ فزو بتقول له بحزن بس. فتشين بيقول لها ومع ذلك مش هصعب الموضوع عليك وهقول لك على حل، بما انك فقيره جدا اديني السلسله اللي انت لابساها، السلسله دي يا دوب تقضي مصاريف العلاج بتاعي العزيز السلسله بتاعتها، وهي حزينه جدا. وقبل ما تديها لتشين منغ بيقول له انت يا راجل يا حقير انت مش كفايه كده. فتشين بيغضب وبيحط ايده في وش منغ وبيقول له انت مين يا ولد انت ازاي تتكلم معاه بالشكل ده، والا هتزعل مني جامد. بيمسك منغ ايده وبيتنيها وبيكسر له صوابعه وبيوقعه على الارض. فتشين بيقول له انت يا حقير ازاي تعمل كده، انا محارب من المستوى الثاني. وبيهجم تشين على منغ، لكن منغ ما بيسكتلوش وبيضربه علقه محترمه. فتشين بيغضب وبيقول له انا العجوز تشين تعمل معايا كده، انت غلطت غلطه عمرك، انا السيد تشين وليا اسمي في الجزيره الجنوبيه. الام بتقول له منغ يا ابني اهرب بسرعه لحسن السيد تشين ليه تاثير كبير في الجزيره الجنوبيه وعنده اخ صغير سفاح تحت الارض في الجزيره الجنوبيه. منغ بيقول لها ما تقلقيش عليا خلينا افحصك الاول. الام بتقول له ما تقلقش عليا انا بقالي سنين بعاني من التعب ده وخلاص ما فيش امل، روح انت استخبى، رجاله تشين هيجوا دلوقتي وانا مش عايز اعمل لك مشاكل. منغ بيقول انا اللي طلبت من زو انها هتجيبني هنا علشان اشوفك وانا المسؤول عن اللي حصل النهارده، هات ايدك هشوف نبضك. زو بتقول لها ماما ما تخافيش خلي اخويا منغ يفحصك، انا واثقه فيه هو شخص قوي جدا بيفحصها منغ. فتشين بيضحك وبيقول له انت فاكر نفسك هتقدر تعمل حاجه، خليني اقول لك الحقيقه اللي عندها مرض نادر وانا بس اللي اقدر اعالجها او هتموت. بيتجاهل منغ كلامه وبيقول للام تمام كده. بتجيب له زو مكعبات تلج وبيستخدم منغ تقنياته ومهاراته على مكعبات التلج. فتشين بيقول لنفسه بقى اكتر من نص عمري بدرس الطب واول مره اشوف الطريقه دي في العلاج، ياك بس ما تموتهاش. منغ بيقول نار غانوديرما فيها قوه عاليه من النار وانت مش هتقدري تستحمليها لو كلتيها بشكل مباشر، علشان كده التلج هيقلل قوه النار غانوديرما وجسمك هيمتص الدواء ببطء وهتخف من المرض اللي عندك ان شاء الله، يلا ابلعي ده. وبعد لحظات زو بتقول لها ماما حاسه بايه؟ الام منبهره لان الكحه راحت وحاسه ان هي مرتاحه زي ما يكون عمرها ما تعبت، الدواء ده ممتاز جدا وبتقول له شكرا ليك يا ابني. تشين بيصدم وبيقول ايه هي كده خفت؟ مستحيل. فمنغ بيقول له مستحيل ليه يا عجوز؟ فتشين بيقول له انت عملت ايه؟ مرضها تراكم طول السنين اللي فاتت وسبب لها امراض خطيره جدا، مستحيل تخف بجرعه واحده بس، انت اكيد عملت حاجه خليتها تحس بتحسن مؤقت مش كده؟ لان بعد شويه تحس بالاعراض الجانبيه مش كده؟ انا لازم افحصها واشوف بنفسي. فعلا بيفحصها تشين وبينبهر لما بيلاقيها فعلا اتعالجت وبيقول لي منغ انت مين يا جدع انت ازاي عندك المهارات الطبيه العاليه دي في سنك الصغير ده؟ فمنغ بيقول له مش دورك انك تسالني، انا اللي لازم اسالك، انت لسه عايز تاخد سلسله زو؟ تشين بيقول له الحقيقه ان مهاراتك الطبيه كويسه، سيبك من الوضيعه الثانيه وانا هدي لك فرصه انك تكون طالب ليا وفي المستقبل هيكون لك اسم كبير في الجزيره الجنوبيه. وفجاه بيظهر شخص ومعاه رجالته وبيكسر الباب بالبيت وبيكون شخص ضخم قوي جدا واسمه دوكي وده السفاح اخو تشين. فدوكي بيغضب وبيقول لاخويا ايه اللي حصل؟ مين اللي زعلك؟ فتشين بيقول له كل حاجه تمام مفيش حاجه وانا اتعاملت مع الولد ده وصفيت حسابي معاه وبقى طالب عندي خلاص. بيهجم السفاح دوكي على منغ علشان
علشان ينتقم لاخوه، لكن قبل ما يلمس منغ بيضربه منغ وبيوقعه على الارض. دوكي بيقول له بصدمه ازاي عندك القوه دي كلها؟ بيشيلوا منغ وبيهبدوا على الارض رغم ضخامه جسمه. فدوكي بيقول بتعب. ايه هي قاعده التدريب بتاعتك؟ فمنغ بيقول له تكرير الجسم. فدوكي بيستغرب ويقول ايه نوع الزراعه دي؟ انا عارف ان الزراعه بتنقسم لفنان الدفاع عن النفس وسيد الدفاع عن النفس، يعني انت سيد. فتشين بيقول لنفسه فتره السكر. قريت مره زمان في الدستور القديم عن فتره السكر اللي كانت تصنيف المزارعين في العصور القديمه، لكن وقتها ما فهمتهاش كويس. يا ترى ايه هو اصل الشاب ده؟ فمنغ بيقول لتشين نتكلم بقى في المهم. متاكد انك عايز تكون المعلم بتاعي؟ انا ما استجراش اكون المعلم بتاعك، ارجوك اقبلني كطالب ليك، انا معجب بمهاراتك الطبيه جدا. بتتصدم ذوق امها من اللي بيسمعوه. فمنغ بيقول له انت مش مؤهل انك تكون طالب عندي. فتشين بيقول له عندك حق انا مش مؤهل. بيعتذر تشين واخوه دوكي لمنغ وبيطلبوا منه انه يعتبرهم خدم عنده ويسيبهم يمشوا. المقصود بالسيد ده هو منغ. فزو بتقول لمنغ عيله زو جت علشان تسرق السلسله دي، وده معناه انهم هيدوروا على الشخص اللي حبته جدتي، واكيد هو كمان وقتها كان بيحب جدتي مش كده؟ منغ بيقول لها سيبك من كل التفاصيل دي وحافظ انت على السلسله اللي معاك، وانتوا الاثنين اللي عملتوا مشاكل للعيله دي في اي وقت انا اللي هقفلكم، وانتوا الاثنين لو عملتوا مشاكل للعيله دي في اي وقت انا اللي هقتلكم، يلا اطلعوا بره. بيمشي تشين ودوكي. منغ بيقول لنفسه جدة زو اتقتلت بسبب السلسله دي، وامها اتسممت وتعبت. ليه الشر ده كله؟ في سكن الاساتذه في اوضه منغ بيستخدم منغ نار غانوديرما علشان يقدر يطور مستواه للمستوى اللي بعده، وفعلا بيوصل منغ للمستوى 99944، وبكده بيكون منغ قرب من المستوى 100000 من تكرير الجسم. وبيبص منغ للصندوق اللي جابه من الوحش الثعباني. منغ بيقول لنفسه انا لقيت الصندوق الحجري ده مع الوحش الثعباني اللي كان بيحرس نار غانوديرما، ومن الانماط اللي موجوده على الصندوق بقدر اعرف انه موجود من وقت طويل، وفي مصفوفه حاجز قويه على الصندوق الحجري لو كسرته بالعافيه يمكن يتضرر اللي جواه. ومع ذلك الموضوع مش بالصعوبه دي، اتعلمت قبل كده وسيله لكسر المصفوفات، يعني اقدر اكسر المصفوفه عاديه في غمضه عين. وفعلا بيحاول منغ انه يكسر المصفوفه، وبيقدر اخيرا انه يفتح الصندوق الحجري وبيلاقي جواه لفافه قديمه. فمنغ بيستغرب. بيفتح منغ اللفافه وبيقرا اللي جواها. فمنغ بيقول الطريقه اللي موجوده في اللفافه دي هي طريقه سكر الجوهر اكتر من مره، وبيرجع فيه الجوهر المكثف للفرن، وفي نفس الوقت يقدر يمتص الجوهر الخارجي، وهو ده اللي بيسموه تشكيل حبوب الدواء والرجوع للفرن. الطريقه دي ضايعه من زمان، دي نفسها طريقه تكرير الكيمياء، وفي 5000 سنه اللي فاتوا دورت في البر الرئيسي للصين لكن ما لقيتش اي دليل. الظاهر ان في شخص معين خفى طريقه التكرير دي عشان يستخدمها ويستفيد بيها لوحده، لكن دلوقتي بعد ما بقى معايا طريقه تكرير الكيمياء دي هقدر اطور مستوى زراعتي للمستوى 100000 بسرعه، وده لما امتص الجوهر الخارجي لما يخلص عشب الروح. انا دلوقتي هبدا بثقل روح وحش من المستوى الثالث، اكيد هيكون كفايه بالنسبه لي علشان اقدر اخترق. وبيحاول منغ انه ينفذ نفس الطريقه اللي مكتوبه في اللفافه. فمنغ بيقول الظاهر ان طريقه تكرير الكيمياء دي مختلفه، لا دي غريبه جدا، انا كده هقدر امتص الطاقه الروحيه مباشره من قلب الوحش واحولها مره ثانيه لقوه روحيه في جسمي. بيكمل منغ محاوله الاختراق عشان يوصل للمستوى 100000 بسرعه. بتدخل تشينغي. منغ بتقول لها انت ازاي تدخلي كده؟ فتشينغي بتقول له ما انا خبطت على الباب الاول. فمنغ بيقول لها لكن انا ما سمحتلكيش تدخلي. فتشينغي بتقول له ايه اللي الذوق دي؟ ايا كان انا متضايق منك جدا عشان انت كان لازم تيجي معايا السوق. فمنغ بيقول لها للاسف ما عنديش وقت. فتشينغي بتغضب وبتقول له انا كمان ما عنديش وقت لكن لازم اروح، انا هأجرك كحارس ليه علشان تروح معايا زي وهديك 10000 جنيه. فمنغ بيقول لها اديك 10000 وتسيبيني في حالي. فتشينغي بتقول له ليه الكدب يعني؟ انت مجرد مدرس هتجيب 10000 منين؟ وبتقول له انا دورت وراك وعرفت انك يتيم مش كده، ومتهيألي بقى واحد بظروفك دي فده مبلغ مش بسيط، يلا هتيجي معايا 20000 ده مرتبك لمده 6 شهور، يعني انا بساعدك وانت شوف بتعاملني ازاي. فمنغ بيسخر وبيقول لها تساعديني؟ عموما لو اديتيني ثروه عيلتي كلها ولا يفرق معايا، يلا اتفضلي مع السلامه. شينغي بتقول له بغضب مش فارق معاك، ازاي تتجرأ تقول الكلام ده؟ منغ بيقول لها لان انا راجل في العالم وانت وعيلتك مالكوش لازمه بالنسبه ليا. فتشينغي بتقول له بجد ضحكتني. بيتجاهلها منغ وبيخرج من الاوضه وبيمشي. فتشينغي بتقول له منغ استنى. فمنغ بيقول لها انت تفضلي ماشيه ورايا طول اليوم. فتشينغي بتقول له ايوه هفضل ماشيه وراك طول اليوم، انت مش عايز تيجي معايا هاجي انا معاك. فمنغ بيقول لها وليه كل ده يعني؟ فتشينغي بتقول له اخر مره ساعدتني في منطقه السكن لما ضربت الشباب اللي كانوا بيضايقوني، صحيح في الاخر سبتني وزعلتني جامد منك لكن في الاخر قلت اني هخليك صديق ليا. بيتجاهلها منغ وبيسيبها وبيمشي. تشينغي بتقول له ايه ده؟ هو انت يا اخي مصنوع من الخشب؟ بيجي الحارس منغ وبيقول لها يا انسه لو محتاجه تعرفي حاجه عن الولد ده مفيش داعي لكل ده، هو مجرد شاب هيعمل لك ايه يعني؟ لكن انا الوحيد اللي اقدر احميكي. تشينغي بتقول له بسخريه بأمرة اللي لسه مضروب من شويه واقع على الارض، العالم ده خطير جدا ومحتاجه حد في قوه منغ علشان يحميني والا انا مش هكون في امان ابدا. وبتمشي تشينغي. في ممر المدرسه بتشوف ديتشي منغ فبتندى عليه. فديتشي بتقول له من كان في حاجه عايز اقول لك عليها. فمنغ بيقول لها خير. فديتشي بتقول له انا فكرت في الموضوع طول الليل لكن انا متهيألي انك ما ينفعش تلعب مع كين زهاو، وده لقب لتشون اخو تشين، عشان كده انا هاخدك علشان تعتذر لي. منغ بيقول لها ما تقلقيش بس مالهم كين زهاو قدامي هم شويه نمل. بنشوف تشين واصحابه واقفين بيتكلموا. فهنا صاحب تشين بيقول له المره دي منغ ضربك جامد. فتشين بيقول له ما تقلقش اخويا الكبير تشون بيحبني جدا وهيجيب لي حقي، وبعدين انتوا مش ملاحظين ان منغ ما جاش المدرسه من امبارح؟ اكيد اخويا بعت ناس يضربوه، زمانه دلوقتي قاعد
قاعد على سرير المستشفى. لونج صاحبه التاني بيقول له تشين المعلم منغ جاي وراك، فتشين بيلف وراه وبيصدم بيقول له انت ازاي لسه سليم وما حصلكش حاجه؟ مش المفروض تكون في المستشفى دلوقتي؟ منغ بيقول له المفروض اكون في المستشفى ليه؟ اكيد كنت مستخبي ورجاله اخويا مش لاقيينك. اسمعني كويس، لو تصرفت معايا كويس واعترفت بغلطتك قدامي ممكن اسامحك. بيشيلوا منغ من هدومه وبيرفعوا لفوق. تشين بيقول له بخوف انت هتعمل ايه؟ وفي ممر المدرسه في نفس الوقت وفي طريقها بتشوف منغ وهو شايل تشين ورفعه لفوق من هدومه. بتقف تشين غي وبنغ من بعيد يتفرجوا. بنغ بيقول لها لسه تشين غي انا سمعت كتير عن تشين زهاو، ده شاب صعب بزراعه ممتازه، بيقولوا انه طالب لمعلم كبير، وباللي بيعمله منغ ده فهو كده بيوقع نفسه في مشاكل كتيره، انا شايف انك لازم تبعد عنه. فتشين غي بتقول له اسكت انت واتفرج على اللي بيحصل وبعد كده بقى اتكلم. وبنروح لمنغ اللي بيقول لتشين انا مش عايز اضيع وقتي مع واحد زيك، لكن لو بتدور على المشاكل يبقى لينا كلام تاني. فتشين بيقول له صدقني انت مش قد اللعب معاه لانك هتزعل جامد. بيخبطوا منغ في الجدار وبيقول له انت يالا عايز تتربى من اول وجديد. بتيجي ديتشي وبتقول له منغ كفايه، لكن منغ ما بيسمعش كلامها وبيفضل يخبط تشين في الجدار وبيقول له خلينا نشوف عظمك جامد قد ايه عشان لو استفزتني تاني. فتشين وشه اتخرشم خالص وبيقول لديتشي بتاع ساعديني ارجوكي. فديتشي بتقول له سيبه يا منغ وكفايه كده، قلت لك سيبه والا هتندم. بيسيبوا منغ اخيرا بعد ما دغدغ جسمه وبقى مش قادر يتحرك. يفتح منغ تليفونه علشان يتصل على حد، فمنغ بيقول الو. فكيو سام بيقول له الو مين معايا؟ فمنغ بيقول له انا منغ. فكيو سام بيقول معقول اخويا منغ الكبير ده انت فعلا اخيرا سمعت صوتك. منغ بيقول له اسمعني كويس علشان عايزك تعمل لي حاجه. فكيو بيقول له تحت امرك يا اخويا. فمنغ بيقول له انا عايزك تدور على علب دان داخلي، كل ما زاد العدد يبقى احسن. فكيو بيقول له دان داخلي مش فاهم، احنا بس بنجمعهم وبنخزنهم يلزموك في ايه؟ منغ بيقول له اقول لك بعدين، خليك فاكر ان كل ما الوحوش الشيطانيه تزيد في الدان الداخلي كل ما كان احسن. وبيقفل منغ المكالمه وبيقول لنفسه انا هقدر اقتل الوحوش الشيطانيه في الجبال، لكن المشكله كلها بتكون اني مش بقدر الاقي وحوش شيطانيه بمستوى عالي. وكيو سان كويس ويقدر يجمع لي شويه من العائلات الكبيره. وفجاه بيحس منغ بنيه قتل جايه في اتجاهه، بيلف منغ علشان يشوف مين الشخص اللي عايز يقتله، لكنه بيتفاجئ لما بيلاقي تشين غي بتشاور له وبتقول له منغ استناني. ومنغ بيقول لنفسه الظاهر ان نيه القتل ما كانتش ليا. فتشين غي بتنهج وبتقول له منغ اخيرا انبك ضميرك وقفت تسمعني. منغ بيقول لها هو حد عايز يقتلك؟ فتشين غي بتقول له بشجاعه ايه؟ مين اللي عايز يقتلني؟ وريني نفسك كده، وهو فين؟ منغ بيقول لها يا نسا تشين غي ما تسمعيش لكدب الولد ده، طالما انا معاكي فمحدش هيتجرأ يعترض الطريق او يعمل لك مشكله، متهيألي ان الولد ده عايز يخدعنا. بيتجاهلهم منغ وبيقول لهم تمام براحتكم وبيسيبهم منغ ويمشي. تشين غي بتغضب وبتقول له منغ اقف مكانك ما تتعاملش معاه بالاسلوب ده. بيمشي منغ خطوات بعيد عنها وبيعد 1 2 3 وفعلا بعد ثواني بيهجم شخص ومعاه سكينه على تشين غي. بيقف منغ الحارس الشخصي لتشين غي في وش القاتل وبيمنعه. فترى ايه اللي هيحصل وازاي اكتشف منغ ان في قاتل هيقتل تشين غي؟